بقول لك يا اسطى. لا ده انا نزلت النهارده اشتريت كام طقم كده وعلى كام كوتشيه. بس ايه، طرش. فاكر الجاكيت الجلد اللي كنت بقول لك عليه؟ ايوه، جبت منه حتتين. مش ناسيك يا اسطى، انا جبت لك الحته التانيه ليك. خلاص لما اقابلك ايه ابقى اجيبه لك ايه تشوف. انا جايب الاتنين مقاس واحد. يا اسطى انت عارف ان انا ثواني كده يا اسطى، خليك معايا. معلش ممكن تقفل مع صاحبك؟ طب ثواني بس. طب بص، خلاص هقابلك ايه كمان ساعه كده على القهوه. هجيبه لك معايا يا عم. عيب عليك بقى. يلا سلام. ما شاء الله ما شاء الله. ممكن توريني كده اللبس اللي انت جايبه؟ اه حبيبتي. ما شاء الله. عليك في الحته دي. لا حلو جميل. جميل ما شاء الله جميل. على مقاسك ده؟ اه. ما شاء الله. وريني جبت ايه تاني؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايه الكوتشي ده شكله حلو قوي. مم. ما شاء الله ما شاء الله. ايه رايك؟ لا حلو. مستورد كمان اهو، من الغالي يعني. ما شاء وانا الله. بلبس اي حاجه. لا طبعا بتلبس اي حاجه. مم. انت بهواه، انت ابن ناس كده، انت بيه. انت بيه. انت تلبس اغلى حاجه. ايه ده؟ وكمان جاكيت كمان. اخو ده. اه على مقاس ده صح؟ اه. تعالى كده يا حبيبي مقيس عليك، تعالى. بس هي اكبر. كبير على ابنك، كبير على ابنك خالص. انت بتتريق ولا ايه؟ لا مش بتريق والله، انا بتكلم بجد، كبير على ابنك. مفيش مقاسه. انا جايب على مقاس انا. وحتى لو في مقاس، هو انت بتجيب له؟ انت بتجيب له؟ كفايه ان انت ما بتدفعلوش مصاريف الحضانه. كفايه ان انت بتكلم صاحبك اولى. انا جبت لصاحبي وجبت لنفسي ومنجحت نفسي وبصرف وبروح وباجي، وبيتك اللي محتاج مطنش. امال يبقى مراتك اللي عايزه فلوس، مصاريف الحضانه ومصاريف الولا، الا ما تجيب هدمه للولا. الا ما تجيب هدمه للولا بدل ما ابنك انت مش شايف ابنك؟ مش شايف بيتك؟ مش شايف ايجارك؟ مش شايف كهربتك؟ الانبوبه بكام؟ الغاز بقى بكام دلوقتي؟ الميه، مش بدي. النور. ما انتش شاغل مش بالك. بديك الجمعيه اللي انت داخلها ب1000 جنيه في الشهر. لا، كل حاجه بدبس مراتي فيها. كل حاجه عادي رامي الحمل عليها، وهي اللي تشيل مصاريف البيت وهي اللي تشيل كل حاجه. ومش مراعي عيل زي ده ما تدفعلوش شهرين 2 حضانه، وجده هو اللي بيدفع له، وانت ما عندكش دم. رايح تجيب لنفسك هدوم وانت عندك اللبس مليان مالي الدولاب، ورايح تجيب لصاحبك كمان. هو صاحبك مسؤول مننا ولا حاجه؟ وانا ما اعرفش. حاجه عجبتني فجبتها له. هو ده اللي انت بتشغل بالك بيه، انما غير كده انت مطنش كل حاجه. انت مطنش كل حاجه. مش انا بديك مصروف البيت ماشي. مصروف انت ماشي بيت بالدنيا. ايه؟ مصروف بيت ايه اللي انت بتديهولي؟ 3000 جنيه في الشهر، واقسم بالله ما بيكفوني ايجار وميه وكهرباء وغاز، ومعلش في الكلمه مصاريف حضانه للولا. في ايه؟ 3000 جنيه بيعملوا ايه؟ ما هو انا قبضي، انت عارفه قبضي كام؟ قبضي 6000. انت بتاخدي 3 للبيت ومصاريفك طب و3 انت ليا. معلش في الكلمه، انت ال3 اللي انت بتاخدهم دول، انت معلش لا بتشرب سجاير ولا بتعمل بال3 حاجه. يعني ليه ما تاخدش 1000 جنيه مصاريفك وانت كده كده مش محتاج مواصلات؟ انت بتروح بالموتوسيكل بتاعك الشغل، يعني انت مش محتاج حاجه اصلا. مش بروح اقعد مع تديهم اصحابي. لمراتك. طب بعيد عن الله يخليك، الله يرضى عنك. هو القهوه اولى؟ صاحبك اللي انت جبت له جاكيت زي ده ب 600 700 جنيه. جاكيت الجلد غالي. طب معلش في الكلمه، هو اولى ولا بيتك الاول؟ طب ده يرضي ربنا؟ اللبس اللي انت بتلبسه مش المفروض ابنك اولى بيه دلوقتي؟ ده حرام عليك يا اخي. انا كل جنيه بوفره والله العظيم بعينه علشان ينفع اليوم اللي بعده. لو يوم اسود جاي بعينه ينفع اليوم الاسود. وانت 3000 جنيه بتاخدهم تضيعهم في هوا كده، وانت مفكر ان 3000 جنيه اللي بتديهم لي ادفع لك منهم ميه وايجار ومصاريف البيت؟ 3000 جنيه ايه؟ 3000 جنيه ايه اللي انت شايف ان المفروض بيتك يعيش ب 3000 جنيه؟ خلاص رسالتك وصل. يا عبد كل جنيه تصرفه على اصحابك ابنك ده اولى بيه. ابنك اولى بيه والله صدقني. خلاص انا هروح ارجع. ما تخلينيش امد ايدي للناس. انت على يدك انا بروح استلف فلان الفلانيه مع كيلو رز. خلاص. انا بقعد اجيب الحاجه كيلو بكيلو عشان معيش سيوله ان اجيب اخزن. انا عندي رز اخزن مكرونه معيش.
واوقات كتير على يدك بناكل فول وطعميه وبنمشيها وبقول رضا الحمد لله، انا مش بعترض والله. بس المفروض الجنيه اللي تصرفه في الهلس عينه عشان ابنك هيكبر في يوم من الايام وهيحتاج يبني شقه، بدل ما احنا ساكنين احنا مش عارفين نعين جنيه. الجنيه اللي هتعينه والله العظيم هينفع بكره. خلاص يا هدير، انا هروح ارجع الحاجه ديت. بص يا وأجيب عبدو، فلوسها انا مش قصدي ان انت وأديها. ترجع الحاجه دي، خليها ما ترجعهاش، بس اللي بكلمك فيه بالله عليك القرش الابيض ينفع اليوم الاسود، الجنيه اللي انت هتعينه هينفعك قدام. وبالله عليك سيبك من شغل القهاوي، هو انا ماليش حق عليك؟ اقعد معايا كده واقعد بعدلك ونبقى عيله كده مع نفسينا، والجنيه اللي توفره لبيتك، بيتك اولى بيه. فهمتك. خلاص يا هدير، انا هظبط اموري ومش هيبقى في ينزلوا قهوه تاني، ومصاريف البيت كلها اللي انت محتاجيه هجيبهولك، واروح ارجع الحاجه ديت واجيب بقى ايه حاجه لزين عشان يا عبدو الشتا ما بس. ترجعش الحاجه دي، بس لا بس خلاص، ما انا عندي ترجعش عشان انا خاطري، عندي ما ترجعش الحاجه دي، بس بالله عليك اتعلم بعد كده بقى قدام. حاضر يا هدير. ومعلش على الاسلوب اللي انا كلمتك فيه، بس انا والله اتكلمت معاك كتير قوي بالحسنى، بس انت دايما بتستفزني باللي انت بتعمله وبتصرفاتك، بتحسسني ان انت مش قد المسؤوليه ومش عارف تشيل المسؤوليه. حقك عليا، انا اسف، انا هشيل انا المسؤوليه من بعد كده وما تشغلش انت بالك باي حاجه. وطالما انت عرفت غلطك يا حقك عبدو عليا انا يا هقدر ده وعلى دماغي، مش هتكلم في حاجه تاني. وعد مني والله، كل حاجه تتغير. خلاص استاذنك عشان كنت معلقه على الاكل. ماشي يلا، معلش. روح عند ماما تعمل لك اكل.